انا بني ادم حالمه ما تقدرش تعيش من غير هدف في حياتها. شيري القاضي 25 سنه. بابا نعم. احنا مش هينفع نكمل مع بعض يا بنت. خلي الهدايا دي معاكي. انت عبيط يا له. انا هنشر الحب يا جماعه. سكسي ها. لقيت الفكره اللي هترجعنا احسن من الاول. خليها الطلاق يا بنت يا شيري. ده انت مفيش منك.